طقنا اول وحده. ليش لهلق ما بلشت بهيك مشروع بقيمة 120 دولار، وطبعا الليرة تربح ليرة بإذن الله تعالى. اللهم صل على سيدنا محمد. نحن اليوم عند شركة الشهباء تكس في مدينة صرمدة. طبعا يا جماعة وصلتهم تشكيلة من البالي الأوروبي النخب الأول، وعملوا لكم عليها عرض، وطبعا صيفية كلياتها. وفي عندنا يا جماعة شحن مضطرد حتى ال100 طرد لكل المحافظات السورية طبعا، ولكن الطرد مأجور عليك شحنه بإذن الله تعالى. نحن بنعطيك بسعر العرض. هاد تيشيرت رجالي، كنزة نص كم رجالية. هذا بنتكور صيفي بحت يعني. هذا mix بيجي رجالي نسائي بس. بداية اللهم صل على سيدنا محمد. يا اشقر، اشو الترتيب اللي عندكم للناس، واشو الاسعار بشكل عام؟ يعني غير 120 قلت لي فيك ب 500 دولار. حياكم الله. هلا انا مبدئيا 4 طرود مثلا 500 دولار. الأربعة ب 500، يعني 8 ب 1000 مثلا. وال8 ب 1000 يفتح مشروع من هلا، مشروع كامل ان شاء الله في بيته محله بالحاره. ايش قد وزن كل واحد؟ هذا 40 كيلو. 40 كيلو صيفي. صيفي كله بيعد معهم كثير؟ الصيف بيعد اكثر يعني ان شاء الله تعالى مراحه مرتبه ان شاء الله. طقنا اول وحده. تفرجوا يا جماعة في عينكم، بنقول بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا بضايع صيفية صيفية، يعني من هلا بامكانك تاخذ طرد، حتى لو اي اخت حابة تفتح مشروع ضمن البيت بامكانك تاخذي هيك طرد، وان شاء الله تعالى مردودة ليرة ليرة باذن الله. هذا شو؟ طبعا هذا بيقولوا له بلوز نسائي. بلوز نسائي. طبعا يا جماعة هون القطعة بتعد معكم كثير لانه صيفي، يعني بيجي خفيف كثير. البضايع شو ترتيبتها؟ شغل وين؟ اوروبي، كله اوروبي. اوروبي. على هالنمط كلياتين ان شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. نعرض لهم شوي يعني القميص. قربنا الكاميرا لهون بعد امرك. شفت عينكم قدامكم طقيناها يا جماعة، بنشيل هيك وبنطق اللي بعدها. طبعا يا جماعة بده واحد بنعطيه، بده اثنين، بده 10، ما عليك غير تتواصل معه، نحط لك بهيك الفيديو التفاصيل كلياتها، وهن يوصلوا لكم لمحافظتك، ولكن انت تدفع اجارة. شحن مأجور بس. ايه هن بيبعثوا لك شحن بس انت بتدفع. اشو هي؟ هذا فستان نسائي. فستان نسائي. هذا ما اظن، هذا قفطان. قفطان هاد؟ هذا فستان يعني. فستان. شلناه قفطان اسمه. نعم. طيب خلينا نساعدك. ايه ذكرتك. اشو نمط هاي البضايع؟ اول، ثاني، ثالث، هي اول ان شاء الله. اول. يعني للوهلة الاولى تفكروها جديدة. يعني مبينة عليك انت لا لا، الكاميرا بتبين وعلى الواقع بتبين اكثر واكثر. والجماعة يعني اسمهم كثير كثير، على طول عودونا على نقرب الكاميرا لهون على التطبيقه وهيك على التستيفه. نعم. طيب اللي بعده شوف هذا. طبعا ملاحظة في.